مرحبا خويا ايوب، تحيه ليك وتحيه لكل مستمعي ومستمعات راديو مارس. فعلا كما جا في التقديم ديالك بان فريق المولوديه الوجديه في المباريات الاخيره ما كانش في المستوى، خاصة وأن الإحصائيات كتقول بأن 5 مباريات الأخيرة جاب فقط منهم يعني 15 نقطة، خدا بها نقطة واحدة، وبالتالي كتبقى حاصلة سيئة جدا بالنسبة لفريق المولودية الوجدية في هذا المباريات الأخيرة. يعني 5 مباريات الأخيرة بالنسبة لفريق المولودية الوجدية. عادي جدا أن الجماهير المولودية ما تكونش راضية على الوضع الحالي بالنسبة للفريق، لأن في الموسم الماضي ولا اللي قبل كان طموح على أنه اليوم كاين مشاركة عربية، وكاين هدف على ان فريق المولوديه الوجديه يكون مع الفرق اللي تنافس هذا الموسم المراتب الاولى، خاصه ان الفريق كما قلت لك حقق نتيجه مزيانه العام اللي فات، رغم انه كان يعني مشاكل، ولكن استطاع على ان كازوني تجاوزها. كذلك من قبل اليوم كانت مشاكل اكثر هذا الموسم، نقدروا نقولوا انطلاقه مزيانه من بعد جات الفتره ديال الاضراب فعكرت الجو بالنسبه لفريق المولوديه الوجديه. بعد التوقف هذا فكانت الحاصله يعني كلها سلبيه بالنسبه لفريق المولوديه الوجديه. 10 المباريات، 2 انتصارات، 3 تعادلات و5 الهزائم بالنسبه الفريق المولوديه الوجديه. من بعد المباراه الاخيره ديالهم اللي كانت امام فريق بالرشيد، فكانت فتره ديال الراحه مازال كتواصل دابا بالنسبه للفريق الوجدي، يعني حتى الغدا عاد يرجعوا للتدريب، يعني مشاو للاعبين المنازل ديالهم. هنا عاد فتحت واحد القوس اخر صديقي ايوب، لان كاين معارض وكاين مؤيد، لان اعتبروا بان هذه الفتره يعني جميع الانديه يعني كتعطي واحد الفتره ديال 3 ايام راحه. بعض الانصار لان دائما كنحاولوا اننا ننقلوا الامانه وارتصابات الجمهور لا الايجابي ولا السلبي، يعني قال بانه كانت واحد الفتره ديال الراحه بالنسبه للاعبين ديال فريق المولوديه الوجديه اللي كانت اضرابات كثيره، وبالتالي كانوا يشوفوا على انه ممكن يكون يوم فقط وترجع للتدريب بالنسبه للفريق المولوديه الوجديه، يعني ماشي بحال باقي الانديه ياخذوا ديك 3 ايام ديال الراحه، لان كانوا من قبل واقفين، رغم انه كنعرفوا بان العامل ديال ان زياره الاحباب يعني الاولاد الوالدين يعني كيكون عامل نفسي كذلك بالنسبه للمجموعه باش انهم يرجعوا يعني في المستوى من بعد هذا التوقف. ولكن كاين اللي قال بانه كان ممكن انه يكون نهار ورجعوا اللاعبين ديال فريق المولوديه الوجديه للتدريب، لان هذه الفتره ديال التوقف كان خصهم يستغلوها اكثر، خاصه ان الفرقه كما قلت لك دارت تدريب يعني كانت دايره اضرابات تقريبا 10 ايام، نعتبروها اطول فتره انا بعدا شفتها بالنسبه للنادي احترافي في الدوري المغربي كيوقف بالنسبه للاضرابات اللي كانت طويله، يعني ما كانتش مقطعه وانما كانت وحده كما نقولوا، لان في البدايه كان اضراب، من بعد فرجعت التدريب عطات النتيجه زيد سلبيه. الجماهير كان واضح التاثير تاعو، كونوا واضحين ملي كتشوف بعض لي ماتش كان تاثير واضح ديال الاضرابات على الماتشات فعلا ايوب، لان هذا الشيء اللي قلت لك باش نكونوا اكثر واقعيه ونقولوا الامانه، يعني بالنسبه للانصار كان يعني الفريق المولوديه الوجديه صعيب عليه لانه يكمل المباريات، وخاصه انه ما عندوش بونتوش في المستوى العالي يعني دائما. والدليل باش اننا ناكدوا الكلام ديالنا هو ان في 2 ديال المباريات وديال 3 الاخيره يعني نغيس كان يلجا دائما للكابيتان اللي هو خفيفي، يعني كيبدا مباراه كلاعب محور يعني في اللاكس، يعني الشوط الثاني دائما كنشوفوا على انه يكون مهاجم صريح، يعني كيدفع به الامام. يعني هنا كتعرف بانه عنده اشكال كبير على مستوى العقب الهجومي، اللاعبين ما عندوش اصلا في الجبهه الاماميه، لان من قبل كان ديبا كامارا كان خفي، وكان دائما مطلب على انه يكون تعزيز لاعبين في الجبهه الاماميه، بالاضافه للغياب ديال لامين دياكيتي اللي هو مصاب، فخلى واحد الفراغ كبير وكبير بزاف. يعني المدرب كيحاول على انه يغير الاماكن بالنسبه للاعبين، كل واحد كيشوف النظره، كاين اللي كيحملها للطاقم التقني، كاين اللي كيقول لك بانه المشكل هو ديال المكتب المسير والمشاكل الماديه هي اللي خلاتها. يعني دابا لما كيكونوا النتائج سلبيه كل واحد كيتكلم، لا يحسن العون لا للطاقم التقني، كذلك لا يحسن العون بالنسبه المكتب المسير اللي كيشوف بانه ما كاينش دعم. يعني النتيجه في الاخر المطاف فهي حاصله سيئه بالنسبه لفريق المولوديه الوجديه. ما نقدروا نحملوا المسؤوليه حتى شي واحد، وانما فقط كنقلوا الاحداث بالنسبه للفريق المولوديه الوجديه اللي مازال في راحه يعني في هذه الفتره على انه يرجع التدريب بالنسبه لفريق المولوديه الوجديه. ونبيل الغيز راه وضح مجموعه من الامور، وطبعا غادي نستمعوا لها بالنسبه لهذا دائما في راديو مارس. بالنسبه للغيابات فاللاعب اللي مصاب في انتظار نشوفوا الحصه التدريبيه صديقي ايوب،
فهو لامين دياكيتي. بالنسبه للاعبين اللي تم المنادات عليهم بالنسبه للمنتخب الوطني اقل 23 سنه اللي دخلوا المعموره في الصوان، وكذلك غوراد اقل من 23 سنه. بالنسبه للاعب اخر هو شامخ العبيدي تم المنادات عليه بالنسبه للمباراه ديال الكابون وانغولا مع منتخب ليبيا. وفعلا مع المنتخب ليبيا لاعب ما كيلعبش هنا كيلغوا له المنتخب. الجماهير كذلك كتفتح قوس هنا علاش ما كيلعبش مع فريق المولوديه الوجديه. هو لاعب دولي وكنعرفوا المنتخب الليبي ما غاش نقولوا منتخب اللي ضعيف بزاف، يعني منتخب اللي عنده لاعبين في المستوى واللاعبين اللي كيلعبوا حتى في الدوري المغربي، لاعبين اللي كيعطيو اضافه. هنا واش هي اختيارات تقنيه او ان شامخ العبيدي كيبقى التجربه ديالو فقط مع المنتخب الليبي هي اللي كتبان وكيحاولوا انهم يشاركوه. بالنسبه للنقطه الاخيره نختم بها ايوب، بالنسبه لمروان فخر ما كاينش في اللائحه لا الاحتياطيه لا الرسميه. كنحاولوا على اننا نعرفوا المعلومات يعني اللي كتعلق بهذه النقطه هذه، لانك اسئله كثيره كتوصل بها يعني باش نوضحها. بالنسبه للحارس مروان فخر اللي ما بقاش كيبان يعني في المباريات الاخيره، مروان فخر كان عنده مشكل يعني مع الطاقم التقني اللي كان وكذلك يمكن مع احد اللاعبين في اخر المطاف، فهو كيتريني بشكل عادي جدا. كتبقى اختيارات تقنيه دابا طبعا بالتنسيق مع المكتب المسير اللي كيشوفوها باللي قرار تاديبي اكثر ما هو تقني. انا كيبان لي بالنسبه لمروان فخر في انتظار انه بعد هذه الفتره ممكن نشوفوا مروان فخر يرجع للتدريب، لان هنا عاود كيفتح واحد القوس وممكن نتكلموا على انه كيتمنوا انه يشوفوا بان اللاعبين اللي موقفين على انهم يدوزوا في مجلس تاديبي ويعرفوا من الجمهور ويكون بالغ، كما مثلا كنشوفوا مثلا انديه حاليا اللي هي نموذج في المغرب باش يكونوا اكثر واقعيه. الرجاء لما كنقولوا الهبطين نقولوا بالحليب كلشي المغرب كيعرف بانهم دازوا مجلس تاديبي وكان قرار. يعني مروان فخر في واحد المده طويله كيشوفوا بانه ما كاينش، ولكن ما كاينش بالغ معاه. يعني كيحاولوا على انه الا كان في المجلس التاديبي خصو يبان، وكذلك الى انه ما كانش يعني كتبقى اختيارات تقنيه يعني معليش اخبار نهائيه ما معروفش فين كاين مروان فخر. ومروان فخر انا على حسب المعلومات اللي عندي طبعا مروان فخر كيترين مع المجموعه بشكل عادي جدا، لان اللي تابعت الحصص عن بعد، ولكن بالنسبه للطاقم التقني ما كيديروش في اللائحه لا الموسعه ولا الرسميه. وكنعرفوا بانه لما يكون لاعب ايوب يعني ماشي بهذاك اللاعب اللي ممكن انك تحايدوا باللائحه بكل سهوله. اذا كاين شي حاجه اذا كاين شي حاجه اخرى كاين شي حاجه، لان مروان فخر كان حارس رسمي ممكن يكون حارس ثاني لان كاين تعلق كذلك ديال المفتاح، ولكن باش انه ما يكونش في اللائحه كتخلي يعني سؤال عريض بالنسبه للجماهير ديال المولوديه الوجديه. علاش مروان فخر ما كاينش لحد الان؟ مروان فخر اللي ناكد له بانه كاين تريني وكيبان لي بانه غادي يرجع حتى اللائحه من بعد هذه الفتره ديال التوقف على حسب المعطيات اللي عندي صديقي ايوب. شكرا لك محمد تلاغي، ونرجعوا هذا الموضوع هذا في قادم المواعيد نعرفوا شنو واقع مع مروان فخر. استمعوا نبيل نغيس مدرب لمسيو اللي كان ضيف على برنامج مارس اتاك. في التصريح الاول تكلم على الميركاتو الجاي، قال ضروري انهم يجيو لعابه في المستوى المولوديه الوجديه. Il y avait problème de flou, mais tant que le président est là, il est réélu, donc il a donné des garanties qu'il va tout régler. Mais le plus important pour nous aujourd'hui, c'est voir l'avenir. Comment gérer déjà ces matchs et préparer l'avenir. Ça, c'est la solution qu'on doit tous avoir et penser dans ce sens. Il y a quelque chose qu'il faut régler et surtout faire le mercato, de ramener des joueurs de qualité parce qu'on a des joueurs. C'est pas que ces joueurs sont mauvais, au contraire. Mais on n'a pas la quantité qu'il faut. Quand on veut jouer la Coupe Arabe et le Botola, aujourd'hui, j'ai que 2 attaquants. Donc, à chaque fois, je demande à Khatifi de monter, de jouer en pointe. Un défenseur, à chaque fois, tu le fais monter dans les derniers quarts d'heure, 10 minutes. Ça, c'est difficile. On vit des moments difficiles, mais on a les solutions. J'ai pas peur. Il y a 20 matchs, il y a une trêve. On peut ramener des joueurs. Ce que j'attends, la bonne volonté des dirigeants. نقطة أخرى تكلم على واش يقدر يمشي من الفريق في هذه السيتوياسيون الحالية. Faut pas نبكيو على الشيء اللي فات. حنا درنا بزاف على le passé, les problèmes et tout ça. Maintenant, je veux une vision. أنا je suis là, je l'ai dit déjà. قلت باللي ما نخليش le club dans ces conditions. حرام عليا كون نخلي le club dans ces conditions parce que je peux apporter pour ce club. J'ai assez d'expérience, j'ai assez de crédibilité. J'ai vécu des situations comme ça dans d'autres clubs. Mais ماشي وحدي انايا. اذا كان tous les dirigeants عيان المدينه surtout les autorités et le public يصبر علينا surtout les supporters. Donc il n'y a pas de problème, on peut redresser la barre dans les plus vite